مع هاد الشتيوه اللي دازت والشميشه، ال gazon كينوض بالزربه. دابا راه تقريبا ولا عندي فيه شي 20 سنتيم، غادي نزرب عليه دابا. ولكن باش ما نخسرش ال gazon ضروري خصني ندير l'entretien للماكينه. les lames عندها حفاو، غادي نمضيهم دابا ان شاء الله. شوفوا معايا الحالة ديال les lames هنايا، كيضربوا في الحجار ولا شي حاجه. هذه حتى هي وخاصني نحيد ليه هذا الشيء، نقية مزيان. راه تقريبا من شهر 10 ما استعملتها. ان شاء الله ونبداو العمليه. اول حاجة غادي نبداو بها ان شاء الله نديمونطيو هذه، بسم الله، باش نحيدها نتحكم فيها مزيان. ها هي اللامه صحيبي، شوف معايا كي ولات ناضيه كتذبح. صافي دابا ان شاء الله نمشيو نخدمو في ال gazon وما نخسروش ان شاء الله، حيت ال gazon خاصو يتقطع وما خاصوش يتنتف باش ما نغلطوش في التركاب ديال اللامه ملي نرجعوها. شوفوا معايا هنا مدايرين على شكل دائري وهنا نصف دائرة، هادو كيسموا des trompeurs، ودايرين بحالهم هنايا باش ملي نجيو نركبوها ما نغلطوش في ال sens ديالها. بهاد الطريقة نرجعوا هذه لبلاصتها صافي ونزيرو، رجعوا هذا وحنا ناضي الحمد لله. الا سولتيني شكون اللي حسن، واش الماكينة اللي كتخدم بالضوء ولا الماكينة اللي كتخدم ب l'essence، واش électrique ولا thermique، غادي نقول لك ال thermique حسن، ولكن انا كنفضل هذه ديال الضوء. علاش؟ ما فيها لا entretien لا والو، لا جيب الزيت لا دير المازوط ولا ما عرفت l'essence. اللي خايف فيها هو هذا الخيط هذا، هو كيبرزطني. دابا نخدموا الماكينة ونشوفوا واش خدامه. بسم الله الرحمن الرحيم. ناضي بسم الله. الصي كان تقال وصحيبي وباقي ما ضربت حتى الربع، غير خليها على الله وصافي. المهم الا ما ساليتش اليوم حتى الغدا ان شاء الله ماشي مشكل. يلاه ضربت هاد ال partie على الربع ديالها تقريبا. ال gazon كبر تبارك الله بزاف، كون كانت عندنا شي معيزه كون عطيناها ليها. الطبيله خاصني نديبلاسيها، وانا عارف الطابله هادي سي 6 شهور من شهر 10 وهي هنا غتكون لصقت. لا صافي ندير لها اللعيبة، تعرفوا شي كشبيله ناضي فصلتها. كاش العام اللي فات هادو بداو يحيدو، ضروري دابا غادي نعاود نصبغ ان شاء الله ونعاود ندير ليها مصيمرات. voilà باقي لي هادشي كامل ان شاء الله. هيا بينا، شحال بقى للفطور ان شاء الله نجيو مع قد قد باش نصليو في الوقت، كلشي في الوقت. بسم الله. باش يبان لك الفرق، هاد البلاصة درت ليها ال tondeuse، هاد البلاصة باقي. شوفوا معايا شحال كبير تبارك الله. كون كاين هنا شي معيزه ولا شي لعيبة يا سلام كون راه يتمتع. الحمد لله ثانينا بعد عناء طويل كيف ما كنقول. صافي دابا نجمع ال matériel 6:30، بقات نص ساعة ان شاء الله ويود المغرب نجيبوها مع قد قد ان شاء الله. نجمعوا ال matériel ونتوكلوا على الله. شي تدويشه تكون يا سلام. الصياده ايه هذا هو اللي خايف هاد اللعيبات. يا سلام. غنوريك واحد اللعيبة الا درتيها. عندك اجر كبير. اش بغيت نعطيك انا؟ اودي لولا الظروف كون رحنا في مانشستر ديال الدرب. اي اي سير، اي والله لا يا سلام. عمرت جوج ديال السيكان بحال هادو. شوفوا معايا تبارك الله، كان حداني شي واحد عنده شي معيزات ولا شي، ولا بان لي انا نربي شي وحيده واقيلا. خير كثير هذا. ملي ساليت منا دابا ضروري شوية l'entretien نحيدو هادشي. دابا مع سميتو وكان فيها داك الشيء اللي قديم نحيدوه دابا. شوف معايا اش كيبقى واحل فيها صحيبي. هوب نحطو هنا.